السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير دائما وابدا، تكونوا في راحة الله. اليوم غادي ندير معكم واحد الفقاس اللي كيجي زوين واقتصادي، ما فيهش شي مكونات كثيره، ما فيه لا لوز لا والو، غير بزنزلان وكيجي رائع. المهم اول حاجة درت 7 ديال البيضات، درت زلافه ديال السنيده، وعندي هنا زلافه ديال زيت المائده. بهاد العبار هذا عندي واحد الجلافه ما عامراش ديال جنجلان مطحون من بعد ما حمرته وطحنته، وعندي واحد الكاس ديال الزبيب، وعندي جوج معالق ديال حبه حلاوة والنافع مطحونين. هذا هو القوام اللي درت فيه. mais انا تقطع ليا الفيديو فاش غادي ندير حبه حلاوة والنافع وفاش كنت غندير جنجلان وندير الزبيب. الزبيب انا ما قطعتوش، درتو غير هكاك، يعني الا بغيت تقطعوه تقطعوه. صافي، من بعد ما خلطت المكونات كاملين راني ضفت الطحين وضفت عليه واحد الكيس ديال الخميره وكيس ديال ال vanille. ودابا غادي نجمع هاد الفقاش هذا. نبقى دائما نضيف في الطحين وانا كنجمع حتى كنحصل على القوام اللي بغيت. صراحة هنا ما عبرتش، دائما ما نخليوش العجينة قاصحة وما نخليوش عاوتاني رطبه. الا خليناها رطبه راه الفقاش كيتشتت وكيجي عريض بزاف. نديرو يعني هكا نخليو شوية، يعني ما نقصحوش العجينة لواحد الدرجة ان ما تجمعش لينا، mais يعني دائما كيبقى داكشي بالملمس راه كنحسو به. هنا من بعد ما درت هذوك العصيات ديالي خلطت واحد المح ديال البيضة، غير الصفر ديال البيضة، غادي ندهن به هذوك الحريبلات او هذوك العصيات ونسرطهم بالفرشيطه. كان عندكم نيسكافي او لا كاكاو، ما عندكمش عادي، يعني تقدروا ديروا غير المح ديال البيض كيف ما درت انا. صافي، وغادي نسرطهم هنا بالفرشيطه ومن بعد نوليو نتلاقاو هنايا. من بعد ما سرطتهم بالفرشيط كيجيو على هاد الشكل. من بعد ما درت الفقاس في الفران كيطيب، دزت هنا باش نصاوب واحد الرغيفات، حيتاش انا كنت ناصبه الرفيسه من قبل، دايرة اليوم الرفيسه للغدا. صافي، غادي نشارك معكم غير شوية، كلشي كيعرف يصايب الرغيفات، يعني راهم ساهلين ماهلين بالنسبة للمبتدئات، mais راه كلشي كيعرف يصاوب تبارك الله. هنايا الفقاس راه طاب وحيدته من الفران، ودرت واحد الشريبيته هكا تكون نقية، كنفزقوها في الماء وكنحطوها من فوق هذوك العصيات باش كتدخل شوية الرطوبة باش ما كيتكسر لينا ما والو. صافي، انا من بعد ما غنسالي الرغيفات وغادي نقطعهم ونتغدى ونطرف المواعن وننظف هكا ال potager وداكشي، نولي نرجع باش نقطع معكم الفقاس. هنا من بعد ما قطعت الرغيفات ديالي هما هادو، درت العجينة كثيرة وصيدت الوالدة هاد الرغيفات هادو، درت ليهم غير نص طيبة. من بعد ما يبردوا غادي نجمعهم في واحد البلاستيكه وغادي نديرهم ليها في الفريغو. هكا الا بغات تصايب الرفيسه ولا هكا، يعني بغاتو من الفطور، وانتم عارفين مع البرد الكز والله ما تكره توجد كل شيء، وفين ما تبغي شي حاجة تسخنها قسما بالله. عرفتوا البرد كيقتل هنايا في بني ملال، كاين البرد بزاف. صافي، هنايا درت الوليدات وحدهم وسقيت لينا حنايا. هنا جداتي كتاكل المسوس، هي ما كتاكلش الملحة، درت لها هي وحدها. ومن بعد ما تغدينا وطرفت المواعن وغسلت، هنايا اندجت باش نقي هكا ال potager وننظف ال potager ونطرف هكا الدنيا وندوز باش نقطع معاكم الفقاس. وباقا غادي نخرجكم معايا للطبيعة. صراحة الطبيعة هنا زوينة بزاف والجو زوين، mais حاجة وحده اللي خايبة هو هذاك البرد اللي كيصبح مع الصباح، برد قارس. وعاد تاني في العشية فاش كتغرب السميسه تاني ما نقولش لكم البرد، mais فاش كتكون السميسه كيكون الجو زوين الصراحة. صافي، هنا من بعد ما ساليت ونظفت الدنيا دزت باش نقطع معكم الفقاس. الصراحة ما تكسر معايا ما والو، ما ضاعش نهائيا، كنحيد غير هذاك شوية الاولاني مع ما درت فيه لا لوج لا والو، درت فيه غير الزبيب كيف ما قلت لكم. وزنزلان وحبه حلاوة والنافع. الصراحة المذاق جا رائع رائع رائع، والموس ضروري يكون ماضي. الصراحة هاد المويسات هاد الوالدة ماضيين وزوينين، زعما الصراحة كيجيبوا التقطيعه نيت. ومن الاحسن الموش يكون دائما رقيق هكا، ما يكون داك الموش الغليظ باش ما كيتكسرش معنا الفقاس. صافي انا من بعد ما غادي نقطعو كامل غادي نديرو في اللاطه ان شاء الله ونحمرو. وهانتوما معايا، نتمنى يعجبكم الفيديو، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم.